السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم رجعت لكم بفيديو جبت لكم فيه مجموعة من الرشمات الخاصة بمفارش السوتاج اللي جمعتها لكم حسب ذوقي، خاصة انه كان الفيديو السابق حول طريقة صنع مفارش السوتاج، وكان البعض منكم اللي طلب مني اني نوفر لكم رشمات جاهزة للتحميل بدقة عالية. ما تنساوش تزوروا صندوق الوصف، راح تلقاو روابط الصور حسب الأرقام الموجودة في الفيديو. الرشمة اللي تعجبكم اضغطوا على الرابط الخاص بها وحملوها مباشرة بالسهم الموجود أعلى الشاشة. إذا خليكم مع الرشامات. ما تنسوش تضغطوا على زر الإعجاب باش تخلوا مجموعة كبيرة من الناس تشاهد الفيديو، ونتلاقاو في الفيديو القادم إن شاء الله.